السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنبدأ بقى حل exercise unit 2 lesson 1 concept 2.1. قبل ما نبدأ الحل يا ولاد لازم نكون شفنا الفيديو بتاعنا شرح lesson 1 علشان نعرف نحل مع بعض. اوكي طيب. وقبل ما نبدأ يا ولاد بفكركم كمان اللي مش عامل معانا سبسكرايب يعمل معانا سبسكرايب ويفعل الجرس عشان يوصل له كل الفيديوهات اللي بتنزل. كمان يا ريت ان هو بعد ما يخلص الفيديو يعمل لايك ليه ويعمل شير علشان كل اصحابنا يستفيدوا. ولو في اي حاجه اكتبوا لي في الكومنتات. احنا عايزين القناه تكبر ووروني بقى كده هتكبروا لي القناه ازاي. تمام، يلا حبايبي نبدأ مع بعض كده. choose the correct answer. when you move something away from you, this represents what؟ يعني لما انت تبعد حاجة عنك ده بيعتبر انهي نوع من انواع الفورسز؟ number A pushing force, number 2 light energy, number C pulling force, number D sound energy. طبعا انا لما ببعد اي حاجة عني يبقى دي اسمها pushing force، يبقى انا بعملها pushing. بعملها ايه يا ولاد؟ pushing، بزقها. اوكي طيب. number 2 when you move something toward you, this represents يعني انت لما بتسحب حاجة او بتحرك حاجة ناحيتك. اوكي يعني بتقربها منك. this represents ده بيمثل ايه؟ A pushing force، B light energy، pulling force، sound energy. طبعا لما بشد حاجة ناحيتي دي بنقول عليها pulling force. اوكي طيب. question number 3 push or pull actions are considered as a type of A force، B device، C energy، D adaptation. طبعا هنا بقى مفيش adaptation خالص. البوشنج والبولينج دول كنا بنسميهم ايه؟ يلا يا شاطرين، برافو عليكم. force. excellent. طيب number 4 what force do you use to kick a ball with your leg؟ يعني أنهي نوع من أنواع الفورس أنت بتستخدمها علشان تشوط كورة؟ أيوة سامعة. ها البويز بقى اللي بيحبوا الفوتبول، برافو. pushing force. pushing force يبقى دي الانسر بتاعتي. اوكي شاطرين. number 5 the speed of a normal truck is more than that of what؟ يعني السرعة speed يعني سرعة بتاعة التراك العادية اللي هي التريلا كده العادية الكبيرة دي، العربية الكبيرة، بتبقى أكتر من إيه؟ number 1 أو number A a jet airplane only، بتبقى أكبر من السرعة بتاعة الطيارة فقط. number B a jet airplane and a rocket، بتبقى أكتر من الطيارة والصاروخ. number C a rocket and a bicycle، بتبقى أكتر من الصاروخ والبايسكل. number D a bicycle only. طبعا منطقيا العربية النقل اللي احنا بنشوفها ديت بتبقى اكتر منين؟ مش استحالة ان هي تبقى اكتر من الصاروخ او اكتر من الجيت ايربلين الطيارة. طبعا هي هتبقى اكبر من مين؟ برافو كده حبايبي. ايه؟ bicycle only. bicycle only. number 6 parachutes are used in the shockwave track too. يعني احنا بنستخدم الباراشوتس في الشوك ويف تراك اللي هي العربية اللي احنا شفناها واحنا بنشرح الدرس. اوكي تو ايه بقى؟ نمبر A increase its speed علشان تزود السرعة بتاعتها. B decrease its speed تقلل السرعة بتاعتها. C keep its speed as it is تخلي السرعة بتاعتها زي ما هي. D change its direction ان هي تغير الدايركشن بتاعها. يعني ايه تغير الدايركشن بتاعها؟ يعني تحود يمين تحود شمال، يعني تغير اتجاهها. طبعا احنا الباراشوتس ديت احنا استخدمناها علشان نعمل ايه؟
أيوة، قلنا إن احنا نعمل إيه؟ حاجتين، نعمل slow down للسبيد، نقلل السرعة بتاعتها ونخليها تبقى إيه؟ stop. أوكي؟ يبقى الإجابة بتاعتي هتبقى number B. أوكي يا أولاد، فاهمين؟ مش فاهم أي حاجة يبعتلي في الكومنتات وأنا هفهمها له عادي خالص، مفيش أي مشكلة. Put right or wrong. Number 1. Putting on a pair of socks needs a pushing force. هل ده صح؟ لما أنا أجي ألبس السوكس بتاعتي، هل ده بيعتمد على ال pushing force؟ Of course no. يبقى number 1 wrong. أوكي، number 1 هتبقى إيه؟ wrong. Number 2. You need energy to push a car forward or backward. انت محتاج energy خلاص علشان تزق العربية لقدام او لورا. اكيد طبعا انا بحتاج energy عشان اعمل اي حاجة. energy يعني طاقة. Number 3. A car can move faster than the bike. صح كده؟ ايوه طبعا، عربية بتمشي اسرع من البايسكل، العجلة. Number 4. A normal truck can move faster than the jet airplane. العربية التريلا العادية ديت بتبقى أسرع من الطيارة. Of course no. طبعا أي حد عارف إن ده غلط. Number 5. The 3 jet engines in the shockwave track allow it to fly. هل التراك دي هتطير حتى لو حطيت لها 3 engines؟ ال 3 engines بتخليها سريعة لكن مش تطير، يبقى wrong. Number 6. A normal track is slower than the shockwave track. أكيد طبعا العربية العادية بتبقى أقل من الإيه؟ الشوك، صح؟ يبقى دي right. Number 7. To slow down the speed of the shockwave track quickly, parachutes are used. Parachutes are used. احنا بنستخدم باراشوت علشان نقلل من السرعة بتاعة الشوك ويف تراك. Of course yes. يبقى right. Number 8. The main difference between pulling and pushing forces in the direction of the force. ده السؤال ده مهم جدا. يعني بيقول لي ايه بقى؟ الاختلاف الحقيقي ما بين أو الرئيسي ما بين قوة الدفع وقوة الشد هي الاتجاه بتاعها. أكيد طبعا، لأن أنا البوشينج ببعد الحاجة عني، البولينج بقربها مني، يبقى أنا كده بختلف في الدايركشن يعني الاتجاه. يبقى دي كده تبقى right. أوكي، طيب نكمل بقية الأسئلة يا ولاد. احنا زي ما احنا شايفين كده احنا في page 5 في الاكسرسايز بوك علشان الولاد اللي عايزين يتابعوا معانا في الكتاب. page 6 number 3 write the scientific term of each of the following. يعني أنا دلوقتي هكتب اسم الجملة اللي هو بيقول لي عليها. تمام؟ طيب number 1. A force that you make to change the direction of an object towards you. يعني نوع من أنواع القوة أنت بتعملها علشان تغير اتجاه الحاجة اللي قدامك ناحيتك، يعني تقربها منك. يبقى دي اسمها ايه؟ أيوة برافو، اسمها بول فورس. اوكي، قلنا مادام towards to you يعني ناحيتك، بتقرب ناحيتك، يبقى اسمها بول، بسحبها ناحيتي. Number 2. A force that you make to change the direction of an object away from you. الفورس اللي بتخليك تبعد الحاجة عنك، يبقى اسمها ايه؟ excellent, I hear you، سامعاكوا، برافو، push. Number 3. One of the fastest and most powerful tracks in the world. اسمها ايه التراك السريعة جدا؟ shock wave track. excellent. تمام.
Question number 4. Complete the following sentence. Number 1. The car can move or stop depending on the change of what acting on it. يعني حركة العربية أو إنها تقف ده depend on يعني بيعتمد على إن أنا أغير إيه اللي بتأثر عليها. طبعا acting on it يعني اللي هتغير عليها هتأثر عليها هي مين؟ الفورس. يبقى هنا هكتب كلمة إيه؟ force. نكتب كلنا يا ولاد كلمة force. أوكي. طيب question number 2. When we put a jet engine in a normal track its speed will. يعني أنا لما أحط المحرك بتاع طيارة في النورمال تراك يعني العربية التريلا العادية دي السبيد بتاعتها هيحصل لها إيه؟ سرعتها هيحصل لها إيه؟ طبعا هتزيد صح؟ يبقى will increases. Question number 3. In the shock wave track, engineers put three what? 3 what? Engines in it to increase its speed, and they installed 3 what to stop it. تعالوا بقى واحدة واحدة كده نترجم ونفهم ونحل. بيقول لي هنا في الشوك ويف تراك اللي هي العربية التريلا السريعة دي جدا. اوكي المهندسين بتوعها حطوا 3A engine. المحركات بتاعت ايه؟ 3 من المحركات بتاعت ايه؟ جت. يبقى انا هكتب هنا جت. in it to increase its speed عشان تزود السبيد بتاعتها. and they installed 3 watt to stop it. واخدوا ايه كمان علشان يوقفوها؟ حطوا لها ايه؟ 3 parachutes. اوكي. Question number 4. The idea of stopping the shock wave track is the same idea of stopping a moving what. هنا بيقول لي الفكرة بتاعت إن أنا أوقف الشوك ويف تراك نفس الفكرة إن أنا أوقف إيه اللي بيتحرك. برافو. روكت كمان مرة روكت moving rocket. اوكي. طيب question number 5. The shock wave track starts to move by the A engines and starts to A by the help of parachutes. هتبقى start to move by the help of jet engines. يعني هي ما تيجي تتحرك هتتحرك عن طريق الجت engines المحرك بتاع الطيارة. and starts to A هتبتدي ان هي يحصل لها ايه بمساعدة الباراشوتس. احنا حاطين باراشوتس عشان ايه؟ stop نوقفها. تمام. طيب question number 6. Engineers use parachutes to slow down the motion of the A track and A to stop them. engineers يعني المهندسين استخدموا الباراشوتس علشان يقللوا الحركة بتاعة A track. طبعا كلنا عارفينها shock wave track. اوكي. and A to stop them. وبيستخدموا ايه عشان يوقفوها؟ rocket. خلاص rocket. تمام. طيب
When you kick the ball that's standing on land it starts to ايه لما انت خلاص لما انت تشوط كورة واقفة على الأرض it starts to move هتبتدي ان هي ايه تتحرك تبتدي ان هي ايه يا ولاد تتحرك. طيب نشوف بعد كده الأسئلة. أسئلة الجيف ريزن. أسئلة الجيف ريزن. The shock wave track is faster than the normal track. ليه الشوك ويف تراك بتبقى faster من النورمال أسرع منها؟ علشان shock wave track has what? 3 jet engines. هكتب كده because the shock wave track has 3 jet engines. خلاص ده اللي بيخليها أسرع. طيب engineers use parachutes in the shockwave track designs. ليه بيستخدموا الباراشوت عشان يعملوا ايه؟ to stop the shockwave track. to stop اوكي عشان يوقفوها. طيب question number 6. question number 6. What happen if ماذا يحدث لو engineers place the jet engines inside a normal track instead of its normal engines. يعني لو حطينا محرك طيارة المهندسين حطوا محرك طيارة جوه النورمال تراك اوكي بدل النورمال انجن بدل المحرك الطبيعي بتاعها ايه اللي هيحصل؟ هتتحول لايه؟ لشوك ويف تراك and will move with high speed. يعني هتتحول لشوك ويف تراك وهتبقى ماشية بسرعة عالية جدا. طيب number 2. The shock wave driver opens the parachutes. السواقين اللي بيسوقوا الشوك ويف درايفر اوكي هيفتحوا الباراشوت ده هيعمل ايه؟ هيعمل slow down the speed of the shock until stop. هيقللوا السرعة بتاعة الشوك ويف لغاية ما هيحصل لها stop. Number 3. You kick a stopped ball on the ground. انت شط كورة كانت واقفة على الأرض هيحصل لها ايه؟ it will move. it will move. تمام نكمل يا ولاد بقية الأسئلة في page 7. هنا بيقول لي بقى ايه classify the following actions in the table below according to the needed force. يعني هو مديني شوية حركات يعني وهيقول لي كل واحدة فيهم هتحتاج pushing force ولا pulling force. كل واحدة فيهم هتحتاج pushing force ولا pulling force. تمام؟ طيب تعالوا كده مع بعض نشوف. أول واحدة typing on a keyboard. واحد بيكتب على الكيبورد يبقى ياخد ايه؟ بيكتب يعني بيدوس يعني هياخد ايه؟ pushing. هياخد ايه؟ pushing. يبقى دي هنحطها مع pushing. نحطها هنا مع pushing. طيب number 2 lifting a bag يعني هيرفع الايه؟ يعني هنا هنكتب number 1. هنا بقى lifting a bag اهي هتبقى number 2 لان هي بتحتاج pulling. انا كتبت number 2 كأن دي هي اللي number 2 يعني. طيب moving a chair away from you يعني انا ببعد كرسي عني يعني بزقه يبقى pushing. يبقى هنا هكتب number 3. number 4 kicking a football لما يجي اضرب كورة يبقى دي ايه؟ pushing. يبقى هنا number 4. طيب number 5 closing your room's door from inside the room. بتقفل اوضتك من جوه بتقفل الباب بتقفله يعني ايه؟ هتزقه يبقى pushing force. يبقى دي كمان 5.
طيب opening the door of a refrigerator بتفتح باب التلاجة، يعني بتشده ناحيتك towards you. It means it is pulling force. يبقى هنا I will write number 6 here with pulling force. اوكي يا ولاد، سهل جدا الاكسرسايز ده. تمام. طيب look at the following figures then complete the following sentence. مديني هنا الفيجر الأولاني النورمال تراك ومسميه فيجر 1، وهنا الجيت ايربلين وبنسميها فيجر 2. تمام. طيب بعد كده بيقول لي the engine of figure what، يعني عايز اكتب رقم الفيجر، عايزين نكتب هنا رقم الفيجر. فيجر يعني الشكل اللي قدامي. the engine of figure what is much powerful than the engine of figure what. طبعا هنكتب هنا figure what 2، وهنا هيبقى أسرع من 1، صح كده؟ طيب number 2 when the engines of figure what are placed in the figure what it will turn into a shock track. لما اخد المحرك بتاع انهي شكل فيهم واحطه في الشكل رقم ايه هيتحول لويف لشوك ويف تراك. طبعا انا اخد نمبر 2، اخد هنا نمبر 2 واحطه في 1، صح كده؟ طيب the engines that are used in figure what is the same engine that are used in the shock wave track. أنهي واحدة من دولت زي الشوك ويف تراك؟ أكيد كلنا عارفين هي number 1. number 1. okay number 9. number 9 the last question في page 7. look at the opposite figure then complete. يعني هبص هنا على الفيجر اللي هو مديهولي وبعدين هكمل السنتنس اللي قدامي. The person in this figure use what to land safely. يعني الشخص الموجود في الشكل ده بيستخدم ايه علشان ينزل الأرض بأمان؟ بيستخدم ايه زي ما احنا شايفين؟ باراشوت. يبقى نكتب كده كلمة ايه هنا؟ هنكتب باراشوت. تمام. طيب number 2 the idea of person landing in this figure is the same idea of stopping the motion of what and what. هنا الفكرة الموجودة في الشكل اللي قدامنا هي نفس الفكرة اللي هيوقفوا بيها ايه وايه. ها ايوه برافو. shock wave track and rocket. اوكي تمام يا ولاد. طيب احنا كده خلصنا exercise lesson 1، وان شاء الله هيبقى في فيديو تاني على حل exercise lesson 2 بإذن الله. قبل ما نقفل الفيديو فكركم حبايبي بسرعة كده ننزل على اللايك، نعمل سبسكرايب، نعمل شير الفيديو عشان الكل يستفيد، وتقولوا لي الفيديو عجبكم ولا لا. تمام. ولو في اي كومنت اي ملاحظات اكتبوا لي يا ولاد. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.